النهاردة هنتكلم عن الفيفو X60 برو. هنشوف من خلال مواصفاته هل هيبقى مسيطر السنة دي على فئة الفلاج شيب بإمكانياته الجبارة ولا مش هيبقى ليه وجود كعادة فيفو. الفيفو بيجي بشاشة 6.5 إنش بكثافة بكسلات 398 بكسل لكل إنش وبدقة فول HD بلس من نوع أموليد. بيجي مع 120 هرتز مع دعم ال HDR 10 بلس. أما بقى عن الكاميرات فالكاميرا الأمامية 32 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.5، والكاميرات الخلفية فهم 4 كاميرات، منهم كاميرتين أساسيتين، الأولى بدقة 48 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.2، والتانية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.5، بمستشعر سامسونج GN1 مع كاميرا العزل بدقة 32 ميجا بكسل، والرابعة بدقة 8 ميجا بكسل. أما عن تصوير الفيديوهات فبيبقى بدقة 8K بمعدل فريمات 30 فريم في الثانية. أما عن دقة ال 4K فبتيجي بمعدل فريمات من 30 ل 60 فريم في الثانية، وال 1080 بكسل بمعدل فريمات من 30 ل 60 فريم في الثانية. نخش بقى على المواصفات الداخلية. بيجي بمعالج كوالكوم سناب دراجون 888 وده أقوى معالج نزل لحد دلوقتي. بيجي بدقة تصنيع 5 نانو مع نظام تشغيل أندرويد 11. التليفون بيدعم لغاية ال 5G. بيجي ببطارية 4400 ملي أمبير مع خاصية الشحن السريع اللي بيوصل ل 55 واط، وبيجي ببصمة في الشاشة. الفيفو X60 برو بيجي بمساحة 128 جيجا مع 8 جيجا رام و256 جيجا مع 12 جيجا رام. سعر الموبايل 560 يورو، يعني حوالي 10700 جنيه مصري. رأيي الشخصي عن الموبايل ده إن المنافسة هتبقى صعبة جدا، خصوصا بعد ما أعلنت سامسونج عن ال S21 وال S21 Ultra. فأنا شايف إن الفيفو بالرغم من إمكانياته المحترمة لأنه هيعاني مع المنافسين. وبكده وصلنا لنهاية الريفيو. سيبلنا رأيك في التعليقات ومتنساش اللايك والشير والسبسكرايب. سلام.